وامبارح كانت تشكيل الوزارة الجديدة اللي بنقول لها يا رب بنتمنى لك كل التوفيق والنجاح ويصلح حال الدولة على ايديكم يا رب العالمين. وبنشكر كل الوزارة اللي مشيت لانهم كلهم كانوا ناس محترمين وعلى راسنا من فوق. انما لما جه الاعلام نزل وقال لك طلبات الشعب بيطلب من الوزارة الجديدة ايه، كله اللي قال الكهرباء والغلاء والحكاية. انا بقول لهم بقى حاجة تانية خالص، بقول لهم المغتربين عندنا، الناس اللاجئين عندنا، دي اكبر مشكلة حاليا بتواجه الوطن ده يا ناس. يعني الغلاء هيكون سببه هم، الكهرباء وقطع الكهرباء سببه هو، قلة المساكن وارتفاع اسعار الشقق سببه. احنا عندنا 20 مليون لاجئ يا ناس يا بشر. لازم الوزارة كلها تشتغل على الحكاية دي يا ناس. ياهو اللي ما معهوش ورق مشوه، خفوا شوية. مش مش هينفع. اولا احنا ما بنذمش في حد، كل بلد وليها الحلو وفيها الوحش، يعني فيها الناس الحلوة بتاعتها اللي احنا كمان بنشيلهم على راسنا من فوق، وفيهم الناس الوحشة اللي هم من الجامعات ومستخبيين في وسط الناس الحلوة. دول بيأذونا يا بشر، دول بيأذونا. المخابرات العامة لازم تشتغل، المخابرات الحربية كمان لازم تشتغل، الأمن الوطني لازم يشتغل على الناس دي. عشان ما ياخدوش البلد كده إلى حافة الهوية. دي من أكبر الأزمات اللي عندنا، لازم الوزارة الجديدة تاخد بالها منها. تحياتي للشعب السوداني والشعب السوري والشعب اليمني والشعب الليبي وكل الشعوب العربية اللي هي موجودة عندنا في مصر، تحياتنا ليهم، بنكن لهم كل الاحترام والتقدير. الناس اللي هم ماشيين على مبدأنا، على مبدأ البلد دي، بيراعوا قوانينها. انما الناس التانية دول ما لهمش عندنا حاجة، دول المفروض يا وزارة لازم يترحلوا، يا اما تعملوا لهم معسكرات بقى. قلنا قبل كده في الفيديو معسكرات على الحدود بتاعتهم. نهاركم ابيض، نهاركم جميل، واللهم بلغت اللهم فاشهد، ويا رب يصلح حالنا وحال الامه اجمعين وينصر اهل فلسطين. تحياتي لكل الناس.